نشتاق لهم، نشتاق لهم، لأن الفراغ الذي تركوه أكبر، أكبر من قدرتنا على التجاهل. نشتاق لهم، نشتاق لهم، لأن فقدهم يطرحنا ضعافا حتى وإن قاومنا. نشتاق لهم لأن وجودهم كان أجمل من أن ننساه بسهولة، ولأن الحنين، لأن الحنين إليهم أصبح جزءا مؤلما من روتين حياتنا اليومية، ولأنهم، لأنهم أوهمونا، أوهمونا بأنهم باقين معنا مهما طال الزمان. نشتاق لهم، نشتاق لهم، لأنهم خذلونا، ولأننا، لأننا لا نستطيع إجبار القلب بأن يكره مهما كان يوما نبضه. نشتاق لهم.